اش غنقول لك، ملي تلقينا هذه الخبر هذه فاجعة كبيرة هذه. لا اله الا الله محمد رسول الله. هو جاي يدوز غير عنده 3 السيمانات هنا في المغرب، دوز معايا سيمانه وبغى يمشي. قال لي غنمشي عند خالتي، خالته حيت هي اللي مربيه. قال لي بابا غنمشي عندها للسماره نزورها. قلت لي ما كاين مشكل ولدي، بغيت تمشي. قال لي ندي معايا ماما. قلت لي ما كاين مشكل سير. مشى نهار الخميس، ركب في الكار، الجمعة وصل، نهار السبت توصلنا بهذه الفاجعه. باش مازال ما عرفناش التفاصيل شنو هو. جاتنا الخبر بانه توفى، ولكن لحد الان مازال ما عرفنا حتى شي حاجه. الكتابة في الفيسبوك وفي الهيسبريس وفي هذا، ولكن لحد الان انا مازال ما عارف والو. نهار يرثى لها، هي مريضه وزاد حتى هي راه ضربات في يديها، حتى هي مضروبة في يديها. واحد الوليد صغير حتى هو راه مسكين تضرب، داو كومه، ولكن الحمد لله خرج لاباس. واخا. بزاف العوام، الدري ما كاينش بحال. هذاك الدري ما كاينش بحال. احسن دري، احسن دري في هاد الحومه، ما تشوفش عليه شي حاجة اللي هي فم بلا عار، الكل تيحبو، الكل تيبغيه. فراقو صعيب جدا، حق الله. لا اله الا الله محمد رسول الله. الدري.